تمام. الحمد لله على السلامة يا بروف. احنا كنا بنتناقش قبل شوية في الموضوع بتاع الكوريكولا، والناس دي اللي عندهم ريكوست. ايوه. الريكوست قالوا انهم هم شغالين وشغالين كويس جدا في كتابة الأوتلاينز بتاعت الكوريكولم، لكن عندهم حاجات داير يسألوا منها. فكانوا يقترحوا انه هل ممكن مثلا تتعمل سيشن بتاعت questions and answers للكوريكولم، وبعد السيشن يعني يقفل الاساينمنت، بحيث انهم يكونوا متاكدين انه الحياه اللي هم قاصدينها دي هي الحياه اللي وصلوها يعني. والله ما في اي مشكله. انا ما متابع، لكن ساكت ساي متابع النقاشات في الجروبات وكده، وعارف انا وات از جوينج اون، وما في اي مشكله. كلمي طوالي منكم انتوا اجلوا موضوع الكلوجر ونعمل السيشن بتاع كيو ان اي. حددوا الوقت، يعني الاربعاء السبت whenever يعني. خلاص تمام. هو اصلا هم اكثر تو ايشوز قاعده يتكلموا فيها situational analysis والكريكولم، يعني موضوع الاوبجكتيفز قالوا يعني بعد المحاضره الاخيره والكم محاضره اللي فاتت وكتابته بس حاسينها وضحت لهم يعني. ايوه نعم. ويبقى الموضوع بتاع situational analysis لو ما حيكون عنده جروب ورك يوم السبت، ممكن نخصص يوم السبت ل questions and answers. ما هسه نحن اذا حنمدد اسبوع معناها اتس وينسداي اند ساترداي، مش كده؟ يس يس. فممكن يحددوا هم وينسداي يعتفين وساترداي يعتفين. انا افتكر وينسداي تكون كويسه الانسر. ايوه احسن يا بروف. يعني السيتويشن اناليسيس لو لقينا له حاجه عمليه يوم السبت يكون احسن. خلاص مع خلاص المقترح ده اتفقنا يا بروف. جماعه. ايوه قلت شنو؟ تمام جدا. لا ايهاب الجيلي كلنا بروف مع المقترح ده انه يوم الجروب ويرك يكون يوم السبت والكويشن انسر يكون نيكست وينزداي ان شاء الله. خلاص اتفقنا. خلاص يا جماعه اتفقنا. الكوريكولم اساينمنت حيكفي يوم الخميس، والكورس ديزاين اساينمنت حيكفي الجمعه اللي بعديه، ونقفل ونحتفل زي ما بقولوا. شكرا لكم. طيب انا معلش دخلنا طوال نقاش، ما اعتذرت لكم على التاخير الليله، ظروف بس استثنائيه، واصلا ما في مشكله لانه المحاضره يعني ما ساعتين، هي ما بتحتاج لي زي ساعه ونص كده، فان شاء الله we will end on time يعني، ما don't worry. دي المفروض تكون اخر محاضره في الموضوع، وقبل ما نبدا فيها خلونا جست يعني نشوف الاستراكشر اوف ذا كورس، الفكره حقته يعني. لو تذكروا كان الاسبوع الاول كان اسبوع عن سوري هنا عشان افضل سوشيال سبيكينج تكونوا شايفيني. ايوه الاسبوع الاول لو تذكروا كان عن البرنسبلز اوف educational planning، ودي غطينا فيها البرنسبلز ان جنرال، وغطينا فيها الدوكيومنتس available to be taken into consideration when you are addressing issues related to curriculum and course design. نعملك يا سلمى كو هوست عشان تسكت الناس. تمام جدا. سلمى هنا ميك كو هوست خلاص، عشان اي زول يعمل ازعاج زي اللي قبل شويه ده تدخل تعمل له ميوت. طيب قلنا شنو كانت عندنا البرنسبلز اوف educational planning، وتطرقنا البرنسبلز ان جنرال، دي واحد. اثنين ناقشنا المصادر اللي هي الفريم وركس والناشونال كواليفيكيشن فريم وركس، الاكريديتيشن دوكيومنتس والكومبتنسي فريم وركس وما اليه. ده كان الجزء الثاني في الاسبوع الاول، اللي هو في الاول البرنسبلز اوف educational planning in general، بعدين الدوكيومنتس which should be taken into consideration، وفي النهايه الجنرال اوتلاين اوف planning educational planning general outline what do you do. بعد كده الاسبوع اللي بعده كان عن الكوريكولم ديزاين، اخذنا ودخلنا في تفاصيل شويه في البلومز تاكسونومي اوف educational objectives، والطريقه بتاعت السكس ستيبس موديل and other models وما اليه فيما يتعلق بالكوريكولم ديزاين.
على اساس انه when we understand the curriculum design لما نيجي نتكلم عن الكورس ديزاين الموضوع ايزي لانه في تشابه بينهم، لكن ابرزنا التشابه هو الاختلافات بين الكورس والكوريكولم ديزاين. ونهايه الاسبوع اللي نحن فيه دي هو how to write في how to write document بديتوها ب writing a document for the curriculum، وعندنا writing a document for a course اللي هي دي حنغطيها الليله. انتوا حتعملوا الاساينمنت بتاعت writing a curriculum document تخلصوا منها وتجوا طوالي تكتبوا writing a course document. بالاكسرسايز اللي حتعملوه في الكوريكولم حتستفيدوا لما تيجي تكتب. مش بس كده، انا هعكس الموضوع بتاع كويشن انسرز اللي انتوا طالبينه دي، وهنشوف كيف انا في نهايه المحاضره انا هسالكم انتوا بعد ما وريناكم التمبلت بتاع الكورس هتكتبوا كيف، ونمشي في موضوع how to write a course document through a discussion not through بقية اللكتشر يعني. وعليه أنا أبدأ شيرينج. المحاضرة ما طويلة ولكنها ريتش. المحاضرة بتاعت writing a course document، وطوالي نوريكم بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا كالعادة 3 sections. البارت الأول a general introduction about writing curriculum أو course document. بعدين في templates. الissue of templates دي أن احنا هبشناه مع الكوريكولم، لكن هنتكلم عنه بالتفصيل في هنا في الكورس. وبعدين أخيرا how to write، ودي هتكون discussion، مش أنا اللي هقول لكم how to write، هسألكم section. طيب بالنسبة للانترودكشن أول حاجة كمراجعة دايرين نعرف لما نقول كورس دوكيومنت نقصد شنو. فأنا داير مشاركة من الناس. كورس دوكيومنت، what is a course document؟ أو بتعرفوا يا تو كورس دوكيومنت /documents. في زول معانا لأنه الموضوع تذكروا. طيب في الكوريكولم دوكيمنت قلنا there are different types of curriculum documents، نراجعهم على أساس إنه أنتوا تكونوا معاهم تتذكروا وتدوني فكرة عن ما هي الكورس دوكيمنت. لما قلنا الكوريكولم دوكيمنت قلنا ناس الاكريديتيشن زي عندنا في السودان عندنا حاجة اسمها الكلية الأنموذج، ودي لكليات الطب، ودي حددوا انه انت لما نيجي ناس الاكريديتيشن او ناس الكواليتي ان جنرال what do they expect في الكوريكولم دوكيومنت تكون مكتوب شنو يعني. وبالتالي دي خاصه بناس الاكريديتيشن والكواليتي اشورنس، ودي معناها شنو؟ ده الحد الادنى المطلوب. الحد الادنى بيسموه البروجرام سبيسيفيكيشنز، ودائما الناس الجوده والاكريديتيشن ما بيتوقعوا الكوريكولم دوكيمنت تكون سيبريت ون، بيتوقعوا البروجرام دوكيمنت. عندنا هنا في السعوديه بيسموها البروجرام سبيسيفيكيشنز دوكيمنت PS. والبروجرام سبيسيفيكيشنز تشمل الكوريكولم ايشوز، ولكن تشمل اذر ايشوز، يعني لازم يكون فيها فيجن وميشن وفيلوسوفي، ويكون فيها ريسورسز المطلوبه، يكون فيها خطط بتاع التحسين، ويكون فيها وهكذا. دي اسمها بروجرام سبيسيفيكيشنز. وبالتالي بيكون فيها البروجرام اوتكمز او ليرنينج اوتكمز، وفي الكونتنت بتاع ذا هول بروجرام. الكونتنت مقسم ليونتس في شكل بتاع ديجري بلان خطه دراسيه، والكورس ديسكريبشنز بريف كورس ديسكريبشنز، يعني بريف كورس ديسكريبشن ومعاه كونتنت a list of content, a list of objectives reading recommended reading. دي اسمها program specifications. لكن في حاجة ثانية اسمها the curriculum blueprint، ما فيها الحاجات اللي من هنا ومن هنا والميشن والفيجن والكلام ده. بندخل طوالي البروجرام اسمه شنو بيكون delivered الكورس الكوريكولم بلوبرنت
لكن فيه الاوتكمز او الاوبجكتيفز، وفيه الكونتنت، وفيه الكورس ديسكريبشن، وفيه الديجري بلان، وفيه الليرنينج اند تيتشنج استراتيجيز، اوتلاين اوف ذا كوريكولم. في دوكيومنت ثالثه اللي هي ديتيلد. يعني ديتيلد ممكن يكون بدل ما انا اكتب الجنرال اوبجكتيف 6 ولا 7 فور ايتش كورس، اكتب جنرال اوبجكتيفز فور ايتش كورس واكتب سبيسيفيك اوبجكتيفز فور ايتش كورس. الدوكيومنت بتاعت كليه الطب الجامعه الوطنيه كده عندها اول حاجه كتاب كبير جدا ديتيلد، وده يسموه الكوريكولم هاند بوك. كوريكولم هاند بوك. اذا عندي بروجرام سبيسيفيكيشنز، عندي كوريكولم بلو برنت، وعندي comprehensive curriculum handbook او manual. ده as far as the curriculum is concerned. لما نجي ل الكورس there is a lot of confusion, a lot of disagreement, a lot of diversity. يعني هسه لو انت فتحت تلفونك وكتبت كورس دوكيومنت او كورس اوتلاين او كورس جايد او سيلابس او there is a lot of confusion. وبالتالي نجيب العبارة الأولى. أول حاجة there are various documents، بمعنى زي ما في الكوريكولم أنا عندي 3 أنواع من الدوكيومنتس ده اتليست. في دوكيومنت دي للكواليتي والاكريديتيشن، دي المرجعية لناس الكواليتي والاكريديتيشن، ودي تعرف بالحد الأدنى. وفي غير ان الحد الادنى من المطلوبات من الانتنت، لكن how are you going to deliver this intent؟ بياتو كونتنت، هتحقق ياتو اوبجكتيفز، بتستخدم ياتو ريسورسز، الاساس بتاع انك وضعهم شنو. دي اسمها بروجرام سبيسيفيكيشنز دوكيومنت. عندنا كوريكولم بلو برنت، دي فيها حاجات مختلفه شويه من البروجرام سبيسيفيكيشنز لانها دي مينلي about the curriculum. بعدين في حاجه اسمها الكوريكولم مانيوال او هاند بوك، وده فيه تفاصيل اضافيه. ده اذا كان ده شنو ده الكوريكولم. بالنسبه للكورس هتلقى كلمه سيلابس تعني شيء، وكلمه جايد تعني شيء، واوتلاين، مختلف المسميات. they carry different names. زي مثلا كورس دوكيومنت، ودي المفضله بالنسبه لنا اللي هي نحن هنستخدم المصطلح دي. وعندنا course specifications. This term is usually used by accreditation and quality agencies. syllabus ده في ناس بيستخدموه to mean the course document، وفي ناس بيستخدموا كلمة syllabus to mean the course guide، وفي ناس بيستخدموا كلمة syllabus to mean the detailed activities the schedule. إذا كلمة syllabus تستخدم، ولكنها تستخدم interchangeably مع course document. عندنا كورس جايد، معناها الكورس جايد ده معناها فيه اديشنال، او نكون جايد معناها في جايد لاينز، معناها ان اديشن there are guidelines في انه انت السيمينارز تعملوها كيف، البير اسيستد ليرنينج وضعه هيكون كيف. ففيها الكورس جايد شويه فيه ديتيلز اون ذا هاو، يعني هاو وليس وات تو بي ديليفرد، ولكن تفاصيل اكثر في هاو تو بي ديليفرد. وبالتالي عندنا حاجه اسمها برضو student والtutor guide، برضو mainly about the how part. اذا عندنا different names ل what you can call course documents. منها كلمه course document ذاتها، ومنها course guide، ومنها course specifications، ومنها other guides like the student and tutor guide. sometimes different names for the same document. زي ما قلت لك course document والsyllabus ديل الاثنين sometimes يستخدموهم لنفس المعنى. في واحدين بيقولوا الكورس specifications هي نفسها الكورس document، ف sometimes they use the different names for the same document، لكنهم they are different documents. أنا إذا حبيت أفصل بقول أنا الخمسة ديل 5 different types of course documents. في واحدة اسمها course document، دي زي الكوريكولم document، وعندي الكورس specifications دي زي البروجرام specifications، سيلابس دي زي اي سكيدول وتايم تيبل، كورس جايد ده بالاضافه للتايم تيبل والجنرال سبيسيفيكيشنز والكلام دي في جايد لاينز اون هاو تو دو ثينجز، وفي الستودنت والتيوتر جايدز دي للستودنتس هاو تو دو ثينجز
وللتيوتر how to do things. فديل هنا دي كان مهم جدا نبدا. نحن كلامنا اليوم حيكون عن الكورس دوكيومنت. ليه؟ لانه دي اكبر من الكورس سبيسيفيكيشنز، ممكن تشمل السيلابس جواها، ممكن تشمل جايد لاينز جواها، وبالتالي يكون غطت لنا الثلاثه التحيته دي. الكورس دوكيومنت فيها سبيسيفيكيشنز وفيها الكورس اوتلاين وفيها السيلابس وفيها الكورس جايد، فتبقى كانها كورس جايد لانه فيها جايد لاينز الى اخره. طيب اذا دي اللي نحن which we are going to adopt. سلمى سكت لنا الشخص اللي فاتح ليش why do we write course documents؟ لأنه this course documents informs stakeholders. وبالمناسبة in education كلمة stakeholder تشمل طبعا أهم stakeholder هو الكلاينت حقنا اللي هو الستودنت، والسكند most important stakeholder is the teacher or the faculty. بعد كده leaders of the programs و leaders of the college, leaders of the university، عندنا الاكريديتيشن ايجنسيز، عندنا الكوميونتي، عندنا البيرنتس، دول كلهم ستيك هولدرز. لو دايرين يتعرفوا على وات از بلاند they look at the course document عشان يشوفوا يطلعوا على الكورس document. وبالتالي it's also a reference document for quality assurance. هي reference document for quality assurance لأنه we would like to know what are you doing and how are you doing it. ده نحن نلقى وين الكلام ده؟ لازم يكون في حاجة تكون لنا ريفرنس لما نجي to check whether you are actually doing what you are supposed to do. يكون عندنا مرجعية نقوم نشوف what you're doing ونشوف are you doing what is written ولا لا. حتى بالمناسبة الناس الايزو عندهم عبارة أنا أتذكر قلتها لكم once، إنهم يقول لك write what you plan to do then do what you write. لأنه أنت قلت أنا هعمل كده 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 do it، ورايت what you do، اكتب لنا what you do عشان نحن نجي نشوف هل أنت did you do what you said you are gonna do ولا لا. فده it's a reference document for quality assurance. Now it's also a roadmap. يعني لو نحن ما كتبنا course document نحن هنبدأ بشنو وبعدها شنو وبعدها شنو كده. فإذا الستودنتس and the faculty know من الكورس دوكيومنت what is going to happen. لو تذكروا the SPICES model، آخر اس في السبايسز موديل إنه everything should be structured and systematic. وحتى كلمة structure دي برضه هي is the S of the OSCE and OSPE objective structured clinical examination or objective structured practical examination. فإذا الستراكشرنج مهم جدا عشان تكون رود ماب فور faculty and students. وايضا it allows the students to assess the course for fit. يعني هل الكورس دي فعلا بحقق الحاجه اللي في راسي دي with their learning needs. يعني انا دريت لي كورس بتاع general anatomy وجو ادوني كورس قالوا لي this is the cardiovascular system. انا تخيلت انه they are going to build on what I already know ويجهزوني للخطوة اللي بعدها. So I know this is what I need. Let me look at this course document to see whether it is fit and it fits with my learning needs. Now also to help me understand what is expected from me. أنا المطلوب من اللي هنا نحن بنقول عليها هي العهد بيننا وبينهم أو the contract. And it's not just only the roadmap but it is the contract between the institution and the students. دي أهمية the course document. Now إيه الموجود في الكورس document؟ إيه الموجود في الكورس document؟ ده هنا نحن عملنا قبل سنتين ثلاثة ريسيرش للأسف ما نشرناه. ولو في somebody الكلام ده اسمه كويس، إذا في somebody of you interested in reporting what there is. نحن عملنا ريسيرشز فقط عشان نعرف what is going on، لكن في 5-6 ريسيرشز عملناها وما نشرناها بنستخدمها لما نجي نجهز لعمل، لأنها نحن خلاص اقتنعنا عملنا البحوث دي وعرفنا الحاصل شنو.
داير لنا 5-6 انفار نديهم ال5-6 ابحاث دي يعيدوها ويكتبوها وينشروها وكده. منها موضوع الدايفرسيتي في القوالب اللي هنتكلم عنها بعد شويه. يعني كلمه كورس، اول حاجه عرفتوا الدايفرسيتي في المسميات. قلنا في ناس بيقولوا كورس دوكيومنت، ناس بيقولوا كورس اوتلاين، ناس بيقولوا كورس سبيسيفيكيشن، ناس بيقولوا سيلابس، ناس بيقولوا كورس جايد. دايفرسيتي رهيبه جدا. دي كان الكونكلوجن بتاعنا الاول في الاسماء. اثنين، ذا كونتنت دايفرسيتي رهيبه جدا. لكن واحده من اهم الكونكلوجنز اللي طلعنا بيها انه في الحد الادنى المشترك. يعني لو فتحت اي دوكيومنت هتلقى فيها في حد ادنى مشترك بينهم، يعني ممكن يكون ناقصه واحده هنا، ناقصه واحده هنا، وفي زيادات. ولكن الحد الادنى شنو يعني؟ انه these usually include واحد حاجه اسمها the course profile. والكورس بروفايل بعد شويه هنشوف نموذجين 3 برضه فيها اختلافات طفيفه، لكن هنعرف what do we mean by a course profile. في حاجه اسمها الكورس ديسكريبشن، خلاص. في حاجه اسمها the aims and objectives، او سوري خلينا انا غيرت هنا aims دي في الديسكريبشن، ولكن learning objectives او outcomes، learning objectives or outcomes. بعد في content، وفي educational strategies، وفي recommended reading، في policies and regulations، في time table، وفي other aspects. ده الحد الادنى. يعني مثلا تلقى دوكيومنت فيها ما يوازي الكورس بروفايل، فيها ما يوازي الكورس ديسكريبشن، فيها ما يوازي الليرنينج اوتكمز والاوبجكتيف، فيها ما يوازي الكونتنت، educational strategies، recommended reading، policy، ولكن تلقى ما فيها policies and regulations، او تلقى ما فيها تايم تيبل، او تلقى ما فيها policy لكن فيها تايم تيبل، او ما فيها تايم تيبل لكن فيها policy. فاذا في شويه دايفرسيتي في المحتوى، لكن شنو؟ الثمانيه ديل هم الحد الادنى المشترك، لكنها باطروحات مختلفه، الناس يكتبوها كده وناس يكتبوها كده، لكن في النهايه when you look very carefully اي عشان تكون complete document ده الحد الادنى المفروض يكون موجود in the course document. وعليه نشوف القوالب المختلفه. التمبلتس بتحدد لك كانستتيوشن الاشياء اللي قلناها قبل شويه دي المطلوب منها شنو ويكتب كيف. فاذا في حاجه اسمها تمبلتس. جزء كبير جدا من الجامعات بيدوك تمبلت فاضي، يقول لك اكتب لنا الكورس بتاعك في التمبلت دي. والتمبلتس فيها كلها مشترك فيها انه عندها الحد الادنى اللي انا ذكرته قبل شويه 8 جوانب دي. عشان كده انا حامر على هذه ال8 جوانب. الجانب الاول في التمبلتس انه التمبلتس ليه بعملوها؟ لانهم they would like to standardize the course document. يعني ما يخلوا كل واحد يكتب براه، فكلهم قالوا this is the age of standardization and quality. standardization and quality. فهذا عصر الستاندردايزيشن، وبالتالي بيدوك تمبلت عشان تستاندردايز. جزء منهم داخل التمبلت، يعني يكتبوا لك السكشن ويكتبوا لك what they expect in this section جوا السكشن ذاته in the template. انت اول حاجه بتقرا المطلوب تك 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 وبعدين تمسحه وتكتب الكونتنت بتاعك. فاذا the document designer deletes the guidelines after reading and understanding what is required ويكتب في داخل الجايد لاين. وده احسن نوع من التمبلتس، النوع اللي مكتوب فيه الجايد لاينز جوا التمبلت نفسه. لكن some also بيكتب لك فوق انه اذا انت عندك حاجه بتفتكر انه you need to add to the document ما في مشكله as far as it is convincing. فاذا some allow the addition of sections according to the nature of the course. يعني مثلا انا عندي كورس وهذا الكورس فيه problem based learning، ما في سكشن في التمبلت انه وين احط البروبلمز لو داير، وانا would like to add a section on the problems. فاذا some allow the addition of sections according to the nature of the course. طيب
يبقى دي الميجر سيكشنز اللي هي كورس بروفايل، كورس ديسكريبشن، learning objectives and outcomes, content, educational strategies, recommended reading, policies and regulations, and timetable. الكورس بروفايل في السكشن دي الفيتشرز اوف ذا كورس، يعني الكورس مواصفاته شنو؟ من ابتداء من التايتل or the name of the course, title of the course, the code إذا عندهم coding system، الليفل يعني will be delivered when. الناس اللي بيستخدموا levels، وبالمناسبة العالم كله الآن اتجه نحو الليفلز حسب، تتذكروا تكلمنا عن حاجة اسمها National Qualifications Framework، فقوموا انت بحددوا لك الليفلز ديك في الناشونال كواليفيكيشنز فريم ورك. حددوا انه ليفل 1 دي السنه الاولى، وفي ليفل 1 دي السنه الاولى في السمستر الاول في سنه اولى، وليفل 2 دي السمستر الثاني في سنه اولى، ليفل 3 السمستر الثاني الاول في سنه ثانيه، وهكذا بالليفلز، او سنه وسمستر. المهم تكون كاتب لنا حسب السيستم ادوبتد ان يور انستتيوشن الكورس بتاعك ده 200. وايضا لمده كم؟ لمده كم دي في ناس بيعبروا عنها بالاسبوع، في ناس بيعبروا عنها بديوريشن باساليب ثانيه، يعني يقولوا 7 ويكس 3 ويكس، او يقولوا بيبدا الامريكان بيقولوا فول الربيع في السبرينج سمستر، وده في الفول سمستر، وده في الاوتوم سمستر سمر، وهكذا. فاذا الديوريشن بيحددوها بانه سوري الليفل ده موضوع الليفل، الديوريشن بيحددوها في انه كم 15 اسبوع ولا 7 ويكس ولا كم. وفي ناس بيكتبوا كمان الكريدت اورز، يعني not only the duration but also the credit hours. طيب، وعندنا النيم اوف ذا كوردينيتور والكونتاكت حقه والاوفيس اور، الحاجات دي كلها نحن بنقول عليها ذا كورس بروفايل. النيتشر بتاع الكورس انه الكورس ده ميجر ولا ماينر ولا إلكتيف ولا شنو. فاذا دي شنو؟ دي الفيتشرز اوف ذا كورس بتكتبها في الاول في الكورس بروفايل سيكشن. خلينا نشوف الاختلافات. يعني مثلا ده هنا قال كاتبينها فوق، اول حاجه قالوا ده بلندد كورس، والتايتل بتاع ده اقصد الدوكيومنت دي فور ذا بلندد كورس، تكتب لنا الكورس تايتل، semester and year of offering، الكلاس ميتينجز، والنمبر اوف كريدت اورز. دي طلبوا الحاجات دي، وكتبوا انه تحت تكتب الانستركتور نيم اند بريفيرد تايتل، الفون، الايميل، الاوفيس والاوفيس اورز، والتيتشنج اسيستنت كونتاكت انفورميشن. ده قالب طلبوا كده. في قالب ثاني قالوا شنو؟ جايد لاينز اوف ذا اورجنايزيشن اند كونتنتس اوف السيلابس. لاحظوا استخدموا كلمه سيلابس، وقال نحن دي الحاجات اللي بنتوقعها تكتبها لنا. لاحظوا كاتبين بيزك كورس انفورميشن اللي هي الكورس بروفايل، ديبارتمنت اوفرينج ذا كورس، كورس تايتل اند كورس نمبر اللي هي الكود يعني، نمبر اوف يونتس كريدتس، سيمستر اللي هيطرح فيه، والميتنج تايم اند الوكيشن. وجابوا البيزك انستراكشن انفورميشن، انستراكتور، النيم والتايتل اند رانك، الاوفيس ادريس اند فون نمبر، الايميل، الاوفيس اورز، بريفيرد ميثود اوف كونتاكت. ودي عاملينها ما بالبولد، يعني ما ضروري يكسبوا، يعني ما مشكله. يعني نيم اند كونتاكت انفورميشن فور تيتشنج اسيستنتس. جاي من قالب تاني. مثلا دي بول يونيفرسيتي، لاحظوا دي كوليدج اوف اديوكيشن، كاتبين تكتب لنا الديبول يونيفرسيتي كوليدج اوف اديوكيشن، الكورس نمبر، كورس تايتل، اكاديميك، كوارتر ولا يير، والميتنج داي اند تايم، والانستراكتور، المعلومات بتاعت الانستراكتور. فلو لاحظتوا رغم الدايفرسيتي الا انه الاشياء متشابهه. ده هنا بدل ما يسموه سيلبس او كورس دوكيمنت سموها كورس اوتلاين، وكتبوا الكورس تايتل مثلا مانجينج ذا بلوجوسفير، الكورس اي دي اللي هي الكود، الترم وينتر 2009، نمبر اوف سيشنز دي كتبوا ال 3 اور سيشنز 9 اورز ان توتال، والوقت مانداي بيجينينجز نوفمبر كده، الانستراكتور فلان، تليفونه كده، الفاكس حقه، الايميل الى اخره. ده الكورس بروفايل. دي اللي عاملينها كفرنج بيج، وكاتبين عليه شنو؟ سيلابس.
البلوك اسمه شنو؟ Foundations and Principles of Medical Science 1 والكود حقه ميد 631 والكورس دايركتور فلان حطينا فاضي هذيك الاكاديميك يير كده 200 في الفول. فاذا الحاجات متشابهه في الكورس بروفايل. This is the first section of the document. طيب وكورس description ده شنو؟ هنا you need to describe the course. Describe doesn't mean الكورس objectives ولا الكونتنت. في بعض الناس بيضطروا يضيفوا الكونتنت لانه they need to show the scope of the course. فاذا you need to describe the course. ممكن تقول وضعه شنو in general، الهدف منه شنو in general، purpose يعني the purpose. This is a course to fill the gap between. This is a course to prepare students for whatever. بتعمل description للكورس وممكن تضيف شنو a short overview of what it covers for the duration, including the purpose, rationale, general educational approach and aim. ديل ممكن تضيفه. ده بس كده general description. Usually الكلام ده انت ما بتحتاج تجتهد كتير لانه we expect this to be in the curriculum document. لو انت كاتب curriculum document وكاتب فيها course description ما خلاص ناس الكوريكولم كوميتي باجتماعات ببنش ماركينج بكده يجهزوا لك الديسكريبشن اوف ذا كورس انت بتنقله من هناك. وده مثلا مثال. اول حاجه نلاحظ للحاجه الاولى انه ما سموه ديل ما سموه ديسكريبشن، سموه aims and goals skills of the course. لكن دي هنا افضل منها course description. وقال this is a general medical microbiology course intended for students outside the Department of Clinical Laboratory Sciences. The structure of the course is based on presenting the fundamentals of microbiology to include structures, morphology and classification of bacteria, viruses, fungi, parasites. The students will be introduced to the pathogenesis of various infectious agents. The course will also cover some topics related to community health, including the models and sources of infections as well as prevention of these infections. ده يا جماعه اسمه كورس ديسكريبشن. وده ديسكريبشن جميل انا جبته لانه وصف عموما كده. ناخذ مثال ثاني لكن انا جايه علامه استفهام and I would like you to read it very carefully. ورونا why do you think it is not like the first one. قال the purpose of this course جميل لانه قلنا the purpose should be included is to examine several beliefs about human behavior that are currently popular in American culture. I am calling these beliefs myth because they all have some basis in scientific research, but many have been generalized and applied in ways that I believe stray far from the meaning of the original science. Some of these myths have become so embedded in our culture that they are passed on as unquestioned. For instance, you have probably heard the adage that two heads are better than one. Although that's sometimes the case, it certainly isn't always, and in this class you will learn to question this commonly held belief as well as many others. أي تعليقات على هذا الكورس description؟ معلش يا بروف هنا كأنه أيوة تفضلي. تفضلي الاثنين نديكم فرصة الاثنين. تفضلي يا سميرة. طيب أنا هنا حسيت إنه هو زي أدى البوينت اوف فيو حقه الرايتر. أيوة زي اللي بتونس معاهم كده. أيوة بس بالضبط يعني ما حاجة فورمال. أيوة وما طيب نشوف الثاني منو قاعد داير يتكلم. أنا تخيليه هو أدى البوينت اوف فيو كأنه بيعمل justification أو بيدي الراشونال for giving this course. why you should have this course أو يعني to be introduced in this course. لكن سميرة قالت هو قالوا بطريقة بتاعت ونسة كده. يا أخي اكتبوا لي فورمال قول كده. قول you will learn to question the commonly held beliefs اللي نحن بنعتبرها خرافات ومث وكده يعني. كنت تضرب لي مثال وشغله يعني this is not a course description. بعدين قال الاسم فوق ما لاحظتوا؟ اسم الاسم شنو قال؟ objectives. objectives دي نحن to us تعني حاجة تانية خالص مش؟
الاوبجكتيفز اتفقنا انه اول ما نقول كلمه اوبجكتيفز او اوتكمز بتتكتب بطريقه معينه او بتتكتب ليتر، ما بتتكتب فوق اول حاجه في الكورس ديسكريبشن. طيب شوفوا ده، اول حاجه من ناحيه اسم صح؟ برضه نفس الغلطه او نفس الدايفرسيتي، نفس الاختلاف، بنسميه كورس اوبجكتيفز. المفروض يقولوا لنا كورس ديسكريبشن، كورس اوفر فيو، معلش. لكن الاسم objectives is a protected term. protected term يعني شو معناها؟ الناس اتفقوا على معنى in academia. انه انا بقول لكم objectives في اكاديميا، خليك من objectives في research. objectives في الاكاديميا عندها معنى معين اسمه مصطلح متفق عليه. طيب قال شنو هنا الجماعه ديل؟ قالوا family medicine is a medical specialty which provides continuing comprehensive health care for the individual and family. It is a specialty of holistic care that integrates the biological, clinical, and behavioral sciences. The scope of family medicine encompasses all ages, genders, organ systems, and disease entities. Family physicians provide high-quality care in the context of a personal doctor-patient relationship and with an appreciation for the individual as well as their family and community influences. This clerkship will provide an outstanding learning experience for all medical students, emphasizing these basic tenets of family medicine. ودخل هنا طوالي upon completion of the family medicine preceptorship students will be able to. رأيكم شنو؟ بروكي just define the family medicine هو شنو، لكن ما وراني أنا حتعلمه كيف يعني. لا هو شكله الزول ده داير يتكلم على الاوبجكتيف صح؟ يعني قدم مقدمة كده وبعد ده student will be able to هيرص الكورس اوبجكتيف. لا انا ما قطعتها الاوبجكتيف تحت، انا قطعتها ما جبتها لكم. upon completion كده انت انسى upon completion دي، لانه هو اصلا ما المفروض يلصقها في المفروض يكون في كورس ديسكريبشن في الاول. والكورس ديسكريبشن فهو شنو؟ وصف الفاميلي فيزيشن بيعمل شنو؟ وبعدين قال انتوا في الكلاركشيب دي we will provide you an outstanding learning experience for all medical students, emphasizing these basic tenets of family medicine. ده طريقة في الديسكريبشن أنا is questionable ولا شنو؟ questionable. أنت قول لي يا أخي، قول لي كده الكلاركشيب دي will provide an outstanding learning experience for medical students to يعني learn how to provide high quality care in the context of a personal doctor-patient relationship and with an appreciation for the individual as well as their family and community influences. يعني البداية بتاعت العبارة تكون إنه الكورس دي شنو هو، إيه حكايته يعني. وممكن تقول بغطي شنو general speaking وبغطي كيف general speaking كابروتش general approach. فالديسكريبشن بيكون هنا أو عليه. خلونا أرجع أنا لده، لاحظوا ده قال this is a general medical microbiology course intended for students outside، يعني ما ناس اللابوراتوري، طلبة التانيين. The structure of the course is based on presenting the fundamentals of microbiology to include structure إلى آخره. حدد كيف the students will be introduced to the pathogenesis of the various infectious agents. The course will also cover some topics related to community health, including the modes and sources of infections, as well as prevention of these infections. فلو قارنا الثلاثة ديل حنلقى الأول مكتوب بصورة مقبولة جدا. المكون الثالث هو الأوبجكتيفز أند أوتكمز. دي ما بنحتاج نتكلم كثير يعني، لأنه دي اللي نحن، ولكن كإطار عام إنه a short list of general objectives of the course is written. general objectives of the course تتكتب وشنو short list using the guidelines and recommendations اللي اتكلمنا عنها في الobjectives writing. يعني إنه كان في محاضرة والdocument specific objectives والبلوم taxonomy وعملنا exercise وياها. وبالمناسبة الجنرال objectives المفروض تكون موجودة في الكوريكولم document. بعد كده you decide would you like to add some intermediate objectives ولا لا. في ناس بيسموها specific
للكورس، ومور سبيسيفيك لما نجي للاكتيفيتي، لانه اي اكتيفيتي المفروض اقول upon completion of this lecture you will be able to describe the cardiac cycle، ما اعرف شنو خاصه بالمحاضره او العملي او كده. فاذا نحن حقه نتفق انه الاوتكمز او الاوبجكتيفز 3 levels. في general objectives of the course، في حاجه اسمها intermediate objectives. الجنرال objectives of the course دي بتكون في الكوريكولم دوكيومنت. في الكورس دوكيومنت ممكن تضيف لها حاجه اسمها intermediate objectives او enabling objectives. The objectives which will enable the student to fulfill these general objectives. كأنهم يعني شنو details او objectives بتمكن الجنرال objectives to be fulfilled. يلا شوفوا لي by the end of this course you will be able to explain. انا جبت حاجه ما ميديكال explain scheduling, estimating and earned value management and why these are critical for project success. Of course the project management. Apply project planning and control practices to address project management activities and issues. Select the appropriate set of project planning and control tools for application on technical projects. Interpret earned value management terminology, variables and concepts and their implications to a technical project management task. Illustrate how project managers can effectively carry out their planning and control responsibility. Apply the appropriate tools and techniques for exercising project planning and control in an end value environment. يعني objective مستخدمين action verb appropriate لكل مستوى من المستويات المطلوبة، وكلهم 6 وده كل الجنرال كورس اوبجكت. نشوف مثال تاني. قال when you pass this course at the end of the semester you will be able to identify popular beliefs about human behavior that are suspicious, hypothesize as to why these beliefs are treasured, believed and propagated, learn the basic scientific evidence that challenges or supports these beliefs, determine for yourself whether each belief is blah blah blah, conduct observation and field research, discuss these issues thoroughly, write clearly and concisely, propose a research study. في عندكم أي مشكلة مع أي واحد من الأوبجكتيفز دي؟ ايوه يا بروف، السلام عليكم. الثيرد اوبجيكتيف learn the basic scientific. يا سلام. ما واضحه. ايوه كيف يعني كيف learn the basic؟ learn دي activity وليس objective يتحقق بنهاية، مش؟ ما هو قال لما تخلص، هل انت بعد ما تخلص you will be able to learn؟ يعني هل انت حتدرسنا كيف اقرا وبعد ما اخلص الكورس اكون بقدر اقرا the basic scientific evidence that challenges or supports these beliefs؟ فالباقيات ما بطالات كويسات وحدات بيرفكت، ولكن انا قصدت اشوف اذا في زول لاحظ. طيب هنا بالمناسبه دي برضه من دوكيومنت بتاعت الوطنيه في كاتبين general objectives و specific objectives. Show an understanding of the morphological terms, describe the classification of human dentition, describe tooth morphology, deciduous or permanent, and identify the parts of each tooth, or describe the structure and function of dental tissues, develop the skills of tooth drawing and carving. يلا دي general. إذا في ملاحظات قبل ما نمشي للسبيسيفيك، يلا ها في أي ملاحظات؟ هي في الاوبجيكتيف الاولى في معالجه ذكيه لاندرستاند، يعني اندرستاند بروجكت تيرمز. ايوه في استهبال حصل صح؟ يعني ما داير يكتب اندرستاند، نقول له كيف اندرستاند؟ قام قال شو ان اندرستاند. طيب لما قال شو ان اندرستاندينج
هل استخدم الابروبريت تيرم؟ show understanding. كيف انا ما داير اشوف how am I going to observe showing understanding ده of morphological terms. ما مجربوا بسهولة صح؟ لو قال demonstrate يمكن تكون افضل من show. وريني demonstrate that you understand. demonstrate to me understanding of morphological terminology. وإن كان زي ما قلت يعني هنا تاني. طيب تاني في أنا شايفة إنها هي كلها يعني deal with the lower level of bloom taxonomy أكتر من ال upper levels. هاي لكن ما في مشكلة. هم دايرين المستوى ده، لكن نحن الآن بنتكلم عن الفورمات. يعني هم يمكن في مرحلة دي بيزك كورس دايرين بس كده يورينا will you able to describe بس. develop the skills of tooth drawing and carving. لا ها ما سامعين. انا ما سامع غاية. السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام. من النقطة develop the skills، يعني هو أصلا ما عنده skills he want to develop ولا ما واضح المعنى بتاع الستيتمنت. يعني هو ما عنده skills خالص وعايز يديه skills من البداية. مش كده وبس. انا عندي مشكلتين مع الستيتمنت دي. انا لما نقول objectives او افضل منها outcomes زي ما قالوا في العباره فوق by the end of this course، يعني بعد ما تكون خلصت you are expected to develop the skill of tooth drawing and carving، ولا you are expected to demonstrate the skills، ولا to use the skills of tooth drawing and carving. لكن to develop معناها انت and I want you to show me that you have already developed the skill، مش انا expect you to develop them بعد ما تخلص. فاذا confusing. انا دايرك تكون already بتعرف تعمل tooth drawing and carving. طيب نمشي بعدها للspecific السبيسيفيك objectives. قال explain each of the morphological terms. فلو لاحظتوا اي specific is related ل general. explain و discuss the morphology و discuss the chronology ده كله لهم علاقة بيديك. و state the dental formula and identify each tooth by the international numbering system. describe the in detail the morphology of the crown, root, pulp كده إلى آخره. فاذا هنا واضح جدا لما نقول specific objectives معناها objectives that will enable the learner to acquire the general objectives. طيب ده موضوع الاوبجكتيفز والاوتكمز بس يعني عملنا. طيب كونتنت ده يعني الكونتنت دي فيه اشكاليه كبيره جدا هتشوفوها بعد شويه. المفترض في الكورس دوكيومنت يكون a short list يعني بالنسبه للكونتنت يكون حاجه زي كده يعني. فدي شنو؟ usually a list of topics بغض النظر عن انها appropriate ولا ما appropriate. ودي ممكن تكون divided into sections. يعني ده مثلا كاتبين block 1 general pathology، block 2 pulmonary pathology والcardiac pathology والrenal and urinary tract pathology، والبلوك 3 هو الاو بي جي واي ان باثولوجي، جي اي باثولوجي والديرماتو باثولوجي والبونا سوفت تيشو باثولوجي وهكذا. ديل كان عاملين لهم سب سكشنز. غالبا دي برضها المفروض تكون موجوده في الكوريكولم دوكيومنت. طيب رايكم شنو في الكونتنت اللي مكتوب قدامكم ده؟
ايوه افتكر انه مفروض من المفروض انه مثلا يفصل جوا التوبكس يعني general pathology فيه شنو ذاته ككورس. يعني انا حسيت انه ده ماشي على curriculum اكتر من انه course content. ممتاز جدا. تو شورت مش كده؟ تو شورت أيوه. فور كورس كونتنت. تو شورت. يعني انا مثلا لما اقول كاردياك باثولوجي، انا لو داير اكتبها كتوبكس بقوم ما بكتب كاردياك باثولوجي، بكتب morphological features of diseases of the heart, morphological features of diseases of blood vessels. كده خلاص غطيت انا. عشان كده عشان هل هي كاردياك بس ولا كارديوفاسكولار؟ واضح انه قاصدين كارديوفاسكولار. لما تقول لي كاردياك باثولوجي انا عارف كيف انه البلاد فيسلز ار انكلودد. فكلامك مظبوط جدا انه بعدين او بي جي واي ان باثولوجي هم ما يقصدوا obstetrics and gynecological باثولوجي، هم يقصدوا الباثولوجي بتاعت الجينيتو يورينري سيستم. ففي يعني ملاحظات على العناية رغم انها كويس. طيب دي مشكلتها شنو؟ course contents. Introduction to pathology, cellular adaptations, subcellular alterations, cellular injury types, causes and mechanisms, cellular injury, necrosis and apoptosis, acute inflammation, doubts, clearings. ايوه ده التايم تيبل للليكتشرز ده. ايوه ده السيلابس، جزء من السيلابس. السيلابس. فنحن قلنا كلام الدكتوره زميلتنا قبل شويه انه that was too short and this is too detailed. مش كده؟ حتى كاتبين شنو؟ لاحظ السيشن نمرة 7 ليكشر 7 وليكشر 14 داوتس كليرنج سيشن اللي هو كيو ان اي، ونمرة 21 داوتس كليرنج سيشن. دي ما كورس كونتنت بمعنى توبكس، ده كورس كونتنت بمعنى ليكتشرز، ودي لخبطه. تمام. بعدين حتى في الاستاذ يعني ده ممكن يكون استخدام مره واحده بس، لانه ممكن الاستاذ يتغير بعد ذاك. ايوه صحيح. الكولوم بتاع تيتشر دي حاجه ثانيه وكاتبه فوق ليكتشرز. ايوه يا معلش يا بروفان مقاطعه، لكن الكورس كونتنت ده مش المفروض يكون برضه فيه الثري ليرنينج دومينز، نوليدج وسكيلز واتيتيود ولا لا؟ لا، ديك بتكتبهم انت هناك في الاوبجكتيفز. لكن لما انا اقول لك الكونتنت بتاعك شنو، تقول لي يا اخي انا نرحل من الباثولوجي شويه نمشي للمايكروبيولوجي. بقول لك انا الكونتنت بتاعي عندي بكتيريولوجي، ده سب سكشن. في البكتيريولوجي بعمل كلاسيفيكيشن اوف بكتيريا، كلاسيفيكيشن مش كده؟ بعد ذاك different types of bacteria اللي هو انا بقصد ما حقول لك جرام نيجاتيف وجرام بوزيتيف. بعدين انا لما نيجي في المحاضرات حقوم ادخل في التفاصيل، لكن اديك توبكس. واما في المايكروبيولوجي بقول classification of fungi, types of fungi, diseases of fungi، ده كلام عموما. هنا مثلا دين مستعملين مصطلح ينفع infectious disease bacteria and virus، ده هنا ينفع. هناك في البكتيريولوجي اقول مثلا diseases caused by bacteria، انا هغطي الموضوع ده. لكن ياتو diseases ده في التفاصيل. فاذا انت تقصد التقسيم لنولج سكيلز اند اتيتيودز ده لما تيجي تكتب الاوبجكتيفز تقسمها لسكشنز لو حابب. بالمناسبه دقيقه معلش، ناس بروفورشي في الوطنيه عاملين كلر كودينج، عاملين اللي بالاخضر دي النولج، بعدها جايبين واحد بالاورنج وواحد بالاحمر. الاورنج سكيلز والاحمر اتيتيودز، ولكن ما مقسمينها بكده انه دي النولج ودي الاتيتيودز ودي السكيلز. في واحدين برضو في مثلا يكتبوا لك شو ان اندرستاند كده بين قوسين كي، في واحدين بيقسموها لسكشنز. فسؤالك في محله، لكن this is addressed in في الاوبجكتيفز. عندنا احنا في السعوديه هنا في الكورس سبيسيفيكيشنز دوكيومنتس اصلا جايبين لك في التمبلت حته للنولج وحته للسكيلز وحته للاتيتيودز، تقسمها لنا كل واحده في الجدول برا. فدي فيما يتعلق بالكونتنت.
يلا افتكر انا تطرقت للفهم بتاع educational strategies مقصود بانه شنو ناقشناه بالتفصيل، لكن هنا نحن لما نجي نتكلم عن educational strategies في الكورس what do we mean؟ لو تتذكروا نحن قلنا ال educational strategies نوعين، في teaching and learning strategies وفي assessment strategies، وفصلنا في teaching and learning strategies بتختار شنو انت كانستتيوشن، تقول والله نحن حسب الموديل اللي نحن مطبقينه دي نحن educational speaking حنكون student centered، وفي ال student centeredness حنستعمل الدايركتد سيلف ليرنينج، ما حنقدر نستعمل السيلف دايركتد ليرنينج، وهنستعمل ما عارف شنو educational strategies. هناك انت في الكوريكولم بيكتبوا الكلام ده، انت لما تيجي في الكورس بتاعك بتقوم تحدد الليرنينج and assessment strategies you describe them aligned with those described in the curriculum document. يعني ما ينفع انت الكوريكولم دوكيمنت قال نحن في الجامعه دي وفي الكليه دي وفي البرنامج ده هنستعمل PBL وهنستعمل شنو هنستعمل، انت تيجي تقول لا، او هم يقولوا لا نحن هنستعمل ليكتشرز بس، يعني نحن تيتشر سنتر، ما في زول هسه بقول الكلام ده. لكن لنفترض انت ممكن تجي تقول انا هستعمل PBL وهستعمل سيمينارز وبتاع وكده، فلازم تكون aligned مع described in the ولكن based on the nature of the course. هم لو قالوا استعملوا student centeredness، المدى اللي انا حاطبق فيه student centeredness بتحكمني nature of the course والnature of the students. طيب عندنا learning strategies describe زي ما نحن اتفقنا approaches والsituations which will be used، تكتبها انت في الدوكيمنت تقول in this course we are going to use student centeredness problem based learning وهنستعمل الانتجريشن في الكورس دي within the course نستعمل انتجريشن وهكذا، وتوصف تقول ونحن mainly هنستخدم tutorials وسيمينارز وجروب وير وتاسك بيز ليرنينج وكلام زي ده، توصف both approaches and situation. بالنسبه للاسسمنت بتقول نحن هنعمل فورماتيف وهنعمل سماتيف، هيكون عندنا كونتينيوس والكونتينيوس فيه كده وفيه كويزز وفيه اساينمنتس وكلام بتاع تايبس ابروتشز اند انسترومنتس، كلها توضحها وتقول حتى تقول الام سي كيوز اللي هنستخدمها هتكون of the high skills، يعني high thinking skills. We are going to address high thinking skills. هنستعمل case scenarios scenario based MCQs توضح، حتى الانسترومنتس هتكون يا تو نو، هتقول انا هستعمل short answer questions، هستعمل fill in the spaces وكده، تكتب الكلام دي مفصل في assessment strategies describing the types approaches and instruments. مثال ديل كاتبين فوق assessment strategy، ديل شنو؟ ده التمبلت، ده التمبلت قال لك in the space below please describe how you plan to assess whether or not your students are achieving the course learning objectives. Assessment may include but are not limited to discussions, activities, problem sets. هنا حدد لك الحاجات المقترحة منهم كانستتيوشن. مثلا قال هنا two major group projects, one at the midpoint of the course في module 7 and one at the end of the course. In each these projects هيحصل. Each module will contain a graded assignment that students will complete individually. Weekly assignments will vary depending on module learning objectives. Weekly discussion activities, graded quizzes, brief. هنا حددوا شنو الاسسمنت استراتيجي بتاعتهم، خلطة بين الابروتشز وبين الاكتيفيتيز وبين الانسترومنتس. ده فيما يتعلق بالإديوكيشنال استراتيجيز، توصف بوث ليرنينج اند اسسمنت. في النهايه يعني بعد كده بتورينا الريكومندد ريدنج. يعني شنو نقصد بالريكومندد ريدنج؟ واحد انه يكون تحدد ريكومندد تكست بوك، تقول والله نحن قانون ده الكتاب الاساسي او مور او كده، يعني تحدد الكتاب الاساسي ده اسمه ذا ريكومندد تكست بوك.
وده اللي انت على اساسه بعد ذاك بتعمل الامتحانات المحاضرات ايه هتشيلها منه. عندنا حاجه ثانيه اسمها ريفرنس تكست بوك. نضرب لكم مثل بالاناتومي. نحن ممكن نقول يا جماعه سنيل او كيث مور هو the recommended textbook. لكن جريز اناتومي فور ستودنتس وسنيل لاست دي الريفرنس تكست بوكس. يعني لما تكون دار تعمل سيمينار، دار تعمل اساينمنت، ترجع للكتب. جريز اناتومي is a reference textbook. فاذا عندي recommended textbook واذر reference textbook. برضه ممكن تقول يا جماعه نحن موفرين لكم ذا هيومن بودي، مشتركين لكم فيه وده واحد من الريسورسز. وعندنا وهكذا عندنا ويب ماتيريال وديجيتال ريسورسز، وعندنا سي دي ولا دي في دي ولا وات ايفر تكتبها في الكورس حقك، واني اذر ماتيريال. ممكن تقول يا جماعه نحن خلال هذا الكورس عندنا 10 بيبرز حنقراها وحنستخدمها از recommended reading. دي هنا recommended reading، وده مثال texts and readings. You are required to do all of the readings listed on the course calendar, both the readings in the text that you purchase as well as the readings on e-reserve. Text, there are 2 textbooks for this course that you will need to purchase, and both of these books can be found at the bookstore. Mind Myth وThe Myth of the First 3 Years. كتابين فلان وفلان وفلان وفلان. ده فيما يتعلق بالريكومندد ريدنج. في ناس زي ما قلت لكم في ناس بيضمنوا الكورس دوكيومنت some of the policies والregulations، وعليه بيكتبوا as part of the document، جزء من الدوكيومنت integral part، انه relevant policies and regulations are added to the document including those related to reading requirements. يعني نقول الحد الادنى من عندنا 10 بيبرز لازم تكون قريت منهم 5. فدي هنا شنو؟ policies related to reading requirements. relevant sections of the assessment regulations are added. نذكركم يا طلبة انه لازم 40% حيكون 40% من الاسسمنت. بالمناسبة different institutions specify. في واحدين بيقولوا 40% continuous و60% final، بعدين بيقولوا 60% final continuous و40% final، بعدين بيقولوا بين 30 ل 40% او 20 ل 40% continuous ومن 60 ل 80% final. فبده شويه فلكسبيليتي عشان انت حسب الكورس تقوم انت تقول بالنسبه لنا نحن حنكون 30 70، فتكتب الريليفنت سيكشن. ايضا الجريدنج سيستم هتذكرهم، بس تقول له الجريدنج نذكركم يا جماعه انه الجريدنج سيستم اوف ذيس يونيفرسيتي which is going to be applied بين 80 ل 90 ده بنقول A، من 90 ل 100 ده A بلس. تذكرهم الجريدنج سيستم والبوليسيز اند بروسيجرز governing post exam actions. يعني اذا كان انت نجحت وساقط وعندك درجتين كده، اذا كان انت ناجح في هنا بنقارنها بنشوف في المد نوريك البوست اكزام اكشنز، انه نحن ممكن نتعامل نورماليزيشن اذا الدرجات بتاعت الطلبه طلعت قليله بنعمل نورماليزيشن. تكتب the relevant policies and procedures governing post exam actions. ده فيما يتعلق بالبوليسيز. اخيرا السكيدول اند ذا تايم تيبل. في ناس بيضمنوا ناس بيضمنوا، لكن اغلب الناس they often add the timetable or the schedule at the end of the course document عشان تكون مكتمله. لما تكتمل كده هي يصلح نقول عليها it's a course guide، خصوصا اذا اضفت guidelines تبقى course guide rather than just a course document. التايم تيبل زي detailed activities زي الليست اوف lectures اللي قبل شويه، والليست اوف practical sessions، والليست اوف tutorials. different activities موجودة can be divided by weeks or by themes. يعني ممكن تقول week 1 week 2 week 3 week 4 إلى آخره، وبعدين يوم الأحد يوم الاثنين يوم الثلاثاء، الأحد 8:30 كده ولا حتى 10 الساعة في كده
تايم تيبل عادي يكون موجود at the end of the document. This is an example. قال الليكشر schedule في Monday surgical staging and biopsy of musculoskeletal tumors. في الصباح السكشن في tumor simulators وبالكده الجاينت سيل ليجنز. وبعدين يوم الثلاثاء surgical management of skeletal lesions إلى آخره. فده هنا an example of schedule, a lecture schedule أو time table. ده المقدمة والتمبلتس. والتمبلتس عرفنا السكشن اللي هي تشكل الحد الأدنى. يلا حسب اللي نحن تعلمناه خلال الكورس كامل نحن دايرين نعرف كيف هنكتب كورس دوكيومنت. هاو. خلاص انا بقوم اجيب لكم الليسته اهي دي الليست. هتجيب الكورس بروفايل من وين وهتكتبه كيف الطريقه يعني. It's a discussion يعني عندنا 10 minutes discussion on how do you think this would be written. نكتبهم كيف المعلومات كيف نتفق عليها نجيبها من وين نقولها نقل ولا شنو يعني. فعندك الحاجات اللي قلناها how to write. يلا. I will start the curriculum. اقرا الكوريكولم حقي واختار الكورس. مش اقرا واختار الكورس، انقل انسخ تماما. أيوه. صح. السكشن الموجود في الكوريكولم دوكيومنت اروح ناسخه برمته يعني. انا بعد شويه حوريكم اكزامبلز طبعا في العشر دقائق الاخيره. هسه عندنا ديسكشن 10 دقائق وبوريكم سامبل كورس دوكيومنتس في العشر دقائق الاخيره. فاذا انا بكون عندي كوريكولم زي ما قالت الدكتوره، انا بجيب الكوريكولم دوكيومنت اول حاجه اي حاجه ريليفنت للسكشنز اللي موجوده في الكورس دوكيومنت I will copy them. معلش يا دكتوره متذكره يا حاجات قبل ما المداخله من زميلنا. ايوه من الاول الايم من الكورس، لا قبل كده من الكورس بروفايل. من البروفايل يس. التايتل والكريدت اورز وده كله ما موجود، المفروض يكون موجود في الديجري بلان. يس. فده بجيبه من هناك. تاني طيب الكورس ديسكريبشن البيربوس الراشونال الاول. ايوه الديسكريبشن ده مكتوب هناك، بس هنا بحتاج اراجعه واعمل اراجعه انا شخصيا واراجعه بيز اون سم بنش ماركينج. وممكن اقول لناس الكوريكولم كوميتي يا جماعه انا بقترح انه الديسكريبشن اوف ذا كورس دي يتعدل ويضاف له وكده يعني. معناها انت ككورس ديزاينر او كورس دوكيومنت رايتر يحق لك تراجع الديسكريبشن اللي قالوا ده، لكن هو لو مناسب بتنسخه زي ما هو وكده. تاني تنسخ شنو؟ objectives and learning outcome. الاوبجكتيفز and learning outcome. طيب هنا بنسخه وخلاص ولا no I will add. I will add. ايوه اول I will حاجه add. مش هراجعها في الاول. yes yeah. ممكن اقول لهم والله يا جماعه ممتاز لكن في رايكم انا من رايي نضيف اوبجكتيف ثاني انه كده ولا وات ايفر. وبعد ذاك نضيف شنو قلت يا دكتوره؟ نضيف الانترميديت كورس outcome او objectives والسبيسيفيك. السبيسيفيك عاده الناس بيضيفوها مع السيلابس. يقولوا انا عندي المحاضره الاولى introduction to general pathology. Upon completion of this lecture, students will be able to give an outline about blah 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 blah. أحسن تكون موجودة مع السيلابس. تمام تضيفها مع السيلابس. طيب تاني content. أيوه الكونتنت حفصلها زيادة، هتكون مكتوبة short listed هزيد عليها. أنا بكتبها زي ما هي content topics، لكن لو أنا أمشي للسيلابس بقى همسك التوبيك الاول اقول التوبيك ده داير له 3 محاضرات، واحده يسيبها كده واحده يسيبها كده واحده يسيبها كده، وبعده في تيوتوريال اسمه كده، وبعده في سيميوليشن وفي ديمونستريشن وفي براكتيكال سيشن وات ايفر. كل توبيك افصل هناك في السيلابس. انا التوبيك ده
حققت كيف. انا احدد الكلام ده كيف، لانه ده كلام مهم. كيف انا فجأة كده من توبيك قلبت لتفاصيل زي دي، اعملها كيف دي؟ هل نحن خلال الكورس بتاعنا ال3 أسابيع دي تطرقنا للموضوع دي؟ الامبورتنس الويت حق سمينا الكونتنت السيشن اسمه prioritization. البرايورتايزيشن. ايوه، انا كتبت التوبيك، قلت في التوبيك ده انا هعمل 3 محاضرات وهعمل مش كده، مش عملنا الكولومز يس في تيوتوريال وفي سيشن وفي ديمونستريشن وفي فيلد فيزيت. بعد كده اجي ادي تايتل، قلت 3 محاضرات التايتلز بتاعتها شنو؟ تقوم تقول كده وكده وكده، وده البراكتيكال سيشن كده، والفيلد فيزيت عن الحاجه كده، والكلينيكال باثولوجيكال CPC كده. بعد ما اعمل اذا بحتاج هنا تو برايورتايز واحدد سبيسيفيكالي. طيب واعرفها كيف ذاتها بعد ما عملت برايورتايزيشن وقلت 3 محاضرات، احددها كيف؟ اجيب تكست بوك يعني ولا من وين؟ ايوه I will use الاكسبرت والبنش ماركينج في التوبيك المعينه. ايوه، بنش ماركينج والاكسبرتس. اعمل اكسبرتس واجيب بنش ماركينج، اجيب كورسات عملوها ناس تانيين واختار منها اللي انا بقتنع به كده، ما بنسخ كوبي اند بيست ساي. حسب قناعاتي انا وحسب البيئه بتاعته وحسب الليرنرز بتاعتني، درسوا شنو قبل كده، هيدرسوا شنو بعد كده، عشان احدد. وده حاكتبه في السيلابس ما في التوبكس. تمام. طيب دي التوبكس. هكتب كيف الاديوكيشنال استراتيجيز، سواء كان ليرنينج او اسسمنت. على حسب التوبكس اللي احنا فصلناها والليكتشرز والتيتوريالز هيتحدد based على learning strategy and approach في الكوريكولم اصلا، لكن السوتابل لماي content and syllabus. ممتاز. سوتابل لكل الانفايرمنت، طبيعه الكورس، طبيعه الليرنرز، البوزيشن اوف ذا كورس ان ذا كوريكولم. يعني ما معقوله، وهي ممكن في ناس بيعملوا كده، ما معقوله انا اكون في سنه اولى في الكورس بتاعي اول حاجه واصر على انه انا هكون completely student centered وcompletely problem based وcompletely integrated واستخدم البير تيوترينج. ما منطقيه. انا الكورس بتاعي لو في سنه ثانيه ثالثه بقوم اكتر من الستودنت سنتردنس والبير تيوترينج والبير اسيستد ليرنينج وسيمينارز وكده. انا بستخدمها في الاول، لكن بقوم اقول I am going to use seminar at a basic level، والسيمينارز حتكون topic based لانه الطلبه لسه، لكن انا لقدام ممكن اعملهم. او انا في كورس دي بالتدريج، في البدايه حابتدي بتوبيك بيست سيمينارز، لكن لقدام هستعمل كيس بيست سيمينارز وهكذا. فالاستراتيجيه زي ما تفضلتي، انا بحدد الابروتشز والسيتويشنز based on the nature of the course, based on the nature of the learners والposition, based on the resources كمان. يعني ما معقول اقول انا هستعمل PBL وانا اصلا ما عندي PBL rooms، ما عندي ولا مكاتب الاساتذه ما كافيه انه اقسم small groups. طيب ممكن اقول انا هستخدم blended learning. لما نقول blended learning معناها انا عندي learning platform، عندي learning management system، ما اكتب سال، بشوف الريسورسز المتاحه وعلى اساسها بحدد الليرنينج استراتيجي. نفس الشيء الاسسمنت استراتيجي، كمان الاسسمنت استراتيجي والليرنينج استراتيجي الاثنين لازم اطمئن لانه المدرسين المعاي كان دو ذس. يعني ما بقوم اكتب للليرنينج استراتيجي بتاعتي انه هستعمل PBL واستعمل TBL واستعمل ما عارف ايه وكيس بيست سيمينار، والتيتشرز اللي هيشتغلوا معاي are not trained on these approaches and on these methodologies، وانا اكتبها في الليرنينج استراتيجي بتاعتي. فاذا زي ما تفضلت الدكتوره انه الليرنينج استراتيجي والاسسمنت استراتيجي لازم تكون based on the context، the nature of the course, what resources available, material resources
و human resources. طيب دي الاديوكيشنال استراتيجيز حددناهم. طيب الريكومندد ريدنج دي احددها كيف؟ ضمن الكورس حقي على حسب الكورس. اول حاجه بالمناسبه يفترض على مستوى الكوريكولم بالكونسلتيشن لازم اوريدي الريكومندد تكست بوك ده يكون مكتوب في الكوريكولم دوكيومنت. يعني لازم يقولوا المرجع الاساسي بتاع الكورس ده هو الكتاب الفلاني. طبعا لو لاحظتوا في امريكا بيقولوا لك اشتريه، لكن احنا هنا بيقولوا لك انه ريكومندد وموجود في المكتبه يعني. وفي واحدين بيشتروا، نحن هنا برضه في السعوديه الطلبه الريكومندد تكست بوك بيمشوا يشتروه يكون عنده الكتاب، لانه ده ريكومندد تكست بوك. لكن عندنا الريفرنس تكست بوكس دي ممكن انا اوفرها في المكتبه او اكتبها، والريفرنس ويب سايتس والديجيتال ماتيريال والكلام دي حسب امكانيات الانستتيوشن وحسب امكانيات الطلبه. يعني اذا انا الطلبه ما عندهم اكسس للانترنت الا اكتبها اقول ريكومندد ويب سايتس، ما بقول دي مانداتري وكده. دي اذا ريكومندد ريدنج. طيب البوليسيز اند بروسيجرز حسب الشرح اللي شرحناه هتقوم انت تجيبها من الوثائق اذا كانت موجوده ومتاحه. ندردش شويه في بوليسيز اند بروسيجرز بالمناسبه خاصه بالعمليه التعليميه عندكم في الجامعات. في ده السؤال الاول، متاحه ده السؤال الثاني disseminated. يعني اي زول داير يقول لنا حاجه؟ في سياسات واجراءات ولوائح في سياسات لكن ما معروفة لكل الليرنرز، ما معروفة لا للليرنرز ولا لكل التيتشرز. يعني نوت كده. استعمل كلمة متاحة. متاحة يعني كان ما متاح. ما متاح. ما متاح. إذا زي قلتها، مش زي قلتها بنلجأ لها فقط لما نيجي في الاكزامينرز ميتنج ويقولوا يا جماعة في بوردر لاين ستودنتس واللائحة بتقول شنو يا جماعة. وديل والله أنا اتفضل. يعني من خلال تجربتنا نحن في جامعة السودان بيطلع دليل إرشاد أكاديمي فيه كل اللوائح الأكاديمية يعني وسياسة الجامعة والتعامل مع الطلبة كيف، والتفاصيل دي كلها بيتوزع للطلاب بس إنه يكون فاهم حاجاته كلها. وإن كان الطالب برضه في صعوبة معانية فبيرجع للمشرف الأكاديمي بتاعه عشان يعرف الحاصل. يعني كويس. دي اللوائح الأكاديمية المتعلقة مثلا بالنجاح والرسوب والبوردر لاين والتفاصيل كلها والحاجات السيدة يعني. ممتاز جدا والله، ده كلام جميل جدا. إنها موجودة ومتاحة ومستخدمة كمان، صح؟ مطبقة حقيقة. وبالتالي مطبقة حقيقية. إذا موجودة ومتاحة أنت عشان الطالب ما يرجع للكتيب الكبير ذاته والجايد لاينز والبتاع، أنا قلت تنسخ the relevant policies and guidelines الريليفنت للكورس بتاعك تاخدها في الكورس دوكيومنت. تقول يا جماعه نذكركم انه النجاح من كده، الامتحانات كده 60% 40% MCQ، تجيب لهم نسخ من الوثائق وتضيفها للدوكيومنت بتاعتك. وبالتالي يجب ان تكون هي موجوده ومتاحه وتجيبها انت ككورس ديزاينر وتنسخ منها. اخيرا السيلابس، السكيدول، التايم تيبل ده كيف بتعمله؟ نعمله كيف ده؟ ممكن يا بروف نرجع للماب حقت الكوريكولم هتساعدنا فيه. ايوه، الكوريكولم ماب ما بكون فيها ديتيلز بتاع السيلابس، لكن اول حاجه يو تترجم الكريدت اورز اذا مكتوبه كويس. الناس زي بروف سكر بروفولوجي في الدوكيومنت بتاعته بيقول لك تكتب الكريدت اورز كالاتي. تقول الكورس كريدت اور دي از 5 بين قوسين 3 زائد 1 زائد 1 وتكفي الرموز. يعني شنو؟
3 ده معناها محاضرات. 1 ده معناها other activities addressing knowledge، يعني tutorials وسيمينارز والكلام ده. 1 دي practical. معناها شنو؟ أنا عندي كل أسبوع 5 activities، 3 محاضرات و practical session و1 tutorial seminar. أنا ديل اسمهم the slots، يعني دي الخانات اللي حيدوني لها ناس السنترال تايم تيبلينج. لازم يكون في ناس بتاع تايم تيبلينج. طبعا اذا بلوك ده موضوع خلاص الكلام عندي انا، لانه بلوك ما بيدرسوا حاجه ثانيه. لكن لا، اذا كان انا الجدول العام بيسموه الماستر تايم تيبل، بقول لهم وين ال5 سلوتس بتاعتنا، وين هو ال3 محاضرات والبراكتيكال سيشن والسيمينار سلاش تيوتوريال. بيقوموا يدوني لهم، بقوم اقول يا جماعه طيب انا في الاسبوع الاول المحاضره الاولى كده، المحاضره الثانيه كده، المحاضره الثالثه كده، لكن السلوت بتاعت السيمينار والتيوتوريال دي ما حيكون فيها سيمينار وتيوتوريال، حتكون انترودكشن تو سيمينارز اند تيوتوريالز، انه يا جماعه نحن كيف ونوزع المجموعات ونعمل شنو نعمل شنو كده. وعندنا هو البراكتيكال دي، ما عندنا اكشوال براكتيكال، لكن حنوريكم البراكتيكال سيشن بيحصل فيه شنو بلا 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 بلا. جينا الاسبوع الجاي انا عندي 3 محاضرات والسيشن بتاع ما عندي لسه، اقول لا انا هعمل 4 محاضرات في السيشن بتاع التيوتور، حتكون في محاضره. اذا النيتشر اقصد السيستم هيحدد ذا نمبر اوف سلوتس عندي في التايم تيبل وموجوده وين. انا بعد ذاك بيكون في شويه فلكسبيليتي انه تو موف ثينكس اراوند، لكن في النهايه لا تتجاوز المحاضرات العدد المقرر لها، ولا تتجاوز ولا تقل كثير التيوتوريال او سيمينار سيشنز، ولا تقل او تزيد كثير البراكتيكال سيشنز. بيكون في شويه فلكسبيليتي، لكن this is how you write. زي ما برضه سالنا قبل كده وجاوبته، انه كيف انا احدد بالضبط المحاضرات والكده. قالت شنو؟ انا بس بسال الخبراء الناس اللي سبقونا في الموضوع، وبعمل بنش ماركينج، بجيب لي 3 4 سيلاباي بتاعت كليات عندهم جود براكتس، عندهم طلبتهم كويسين، بقوم اشوف هم اسماء المحاضرات شنو، وبعد ذاك نحن نناقشها ككورس كوميتي او كورس ديزاينرز ونحدد السيلابس اللي بيناسبنا. شكرا جزيلا. خلونا نوريكم just a couple of examples. اصلا باقي 5 minutes للساعة 9، وانا قلت لكم نلتزم بالوقت. نديكم شوية examples. نفتح هنا الدوكيومنت الثاني، documents. ده انا اوريكم بعض الريسورسز المهمه جدا من وجهه نظري. يعني ده مثلا، يعني مثلا فيزيولوجي، في دقيقه بس، في حاجه مشروع ممتاز جدا عملته الامريكان فيزيولوجيكال سوسايتي. والامريكان فيزيولوجيكال سوسايتي طلعت حاجه سمتها ميديكال فيزيولوجي اوبجكتيف، ليرنينج اوبجكتيف، ومكتوبه بطريقه اكسلنت. يعني شنو؟ بذلوا مجهود في كتابتها وغطت كل الفيزيولوجي. وبالتالي انا يعني ممكن، وبعدين على مستوى شنو؟ على مستوى الاكتيفيتي. يعني مثلا خلينا ناخذ اول ده مثلا هنا اللي هو سي اي، اللي هو سيل ان جنرال بيولوجيكال ميمبرين سوليوشنز. يعني بقوم طوالي اقول upon completion of the activity مثلا students are expected to be able to describe the polar structure of water and explain how the formation of hydrogen bonds إلى آخره. Describe the composition of cell membranes using a cell membrane as an example. Define a reflection, contrast,
differentiate understand اللي هي question mark مش كده؟ هتغير هتقول demonstrate understanding and so on. دي دوكيومنت كبيرة جدا فيها 130 صفحة عن كل الليرنينج اوبجكتيفز بتاعت الفيزيولوجي ومكتوبة بطريقة جميلة. الحاجة الثانية الكتب ريسنتلي بقت تكتب learning objectives في الكتب يعني. فعندنا جانونج كاتب learning objectives في كل chapter كاتب الاوبجكتيف ومكتوبة ما كويس يعني شنو فيها بتحتاج تصليح شوية. مثلا قال chapter should help students to name the different fluid compartments, define ما في مشكلة, list, describe, know the various organelles, know the chemical nature, understand. فإذا هي كويس إنه حصلت الليرنينج المطلوب ولكن محتاجة لشوية مراجعة. دي كويسة ما فيها know, understand وبتاع. لكن لو لاحظتوا إذا في ماتيريال كافية جدا around that I can use to write my documents. مثلا نسل pathology objectives gross anatomy and histology list identify the various parts of the kidney describe the gross anatomy benign dysplasia list إلى آخره. لو لاحظتوا حسب هنا الأوبجكتيفز حسب التوبيك tumors of urothelium objectives هي دي male genital objectives هي دي and so إذا معناها there are documents you can copy from physiology the general cellular basis of medical physiology name list describe إلى آخره. دي الحاجة الأولى اللي حبيت أوريكم ليها على أساس إنه تشوفوا أمثلة resources. طيب داير أنا community dental health document the outcomes list of outcomes that number of credits satisfies general education requirements. هنا ده السيلابس week 1 course overview history of public health utilization of dental services week 2 هنا كاتبين الويكس بالتوبكس وليس بالاكتيفيتي ليس بالاكتيفيتي. دي بتاع الفاميلي ميديسين اقول له كانسل شو بتاع الفاميلي ميديسين. دي الكورس اوبجكتيفز اهي دي مكتوبه هنا بطريقه student responsibilities expectations and responsibilities professional roles and كده course requirements كأنها regulations evaluation والنسب المئوية there are 3 components of the family medicine preceptorship 40% على الكلينيكال سكور والperformance based assessment 25% والاكزامز 35 وبعدين دي هنا description لانه each quarter the students total weighted score will be listed in rank order approximately the top 40 هيحصل له. دي هنا البوليسيز بعدين الايفالويشنز باي بيرسبترز توصيف للاسسمنت بتوصيف طويل جدا. بعدين ده required reading the 4 cases assigned كتبوا الريدنج كتابة مفصلة جدا حتى صفحة كم وكده. patient encounters دي برضو زي إضافات مطلوبات شنو يعني. فأنا جبت دي عشان شوية detailed لكن كمان في تاني examples أفضل. هنا course examples لا ده examples في examples course design وهنا documents course document. عندي هنا examples مثلا ده اللي انا جبت لكم منه موضوع الميكروبيولوجي لانه كتابتهم جميله صراحه. بعد ذاك جو كتبوا شنو؟ lectures outline خلينا اكبر عشان ما تقولوا لي ما شايفين.
نجي هنا بلس lectures outline week 1 subjects general introduction historical background and classification of microorganisms. 2 introduction to viruses structure and morphology of viruses classification replication and pathogenicity. introduction to fungi الى اخره. هو ده سموه content لكن شنو فوق قال لي شنو lectures outlines. وبعدين written and practical examinations examination and assessment كتبوها تحت. بعد ذاك الكورس ديسكريبشن اهو ده جايبينه هنا بيزك اناتومي اند فيزيولوجي كريدت اورز ده كورس ثاني ما اللي فوق ده. والايم to acquaint the students with comprehensive knowledge ده الديسكريبشن بسموه ايم. بعد ذاك السبجكت introduction to anatomy and physiology body orientation الى اخره. هدي النظر example current اقفله نشوف دي. ايوه ده هنا انا جبت لكم منه الاسسمنت استراتيجي كسامبل يعني. لكن ده هنا قال ده الموديول والموديول ديسكريبشن والاسسمنتس. بعدين الكورس ديزاين سامبل الكورس استيميتنج. دي المواضيع توبكس. دي المواضيع مكتوبه في شكل مواضيع. طيب نشوف النظر سامبل. هنا ده هذا تمبلت كبلوك ده بتاع نيفادا. انا جبت لكم منه فاونديشنز برنسبلز انه ميديكسين كورس دايركشنز. لكن شوف ده مكتوب كيف. دي دوكيومنت خطيره جدا. ويلكم اند بلوك راشونال بلوك ديسكريبشن اند ليرنينج اوتكمز ستودنت ليرنينج اوتكمز نوليدج اند براكتس فور براكتس. وده ميديسين يعني. وبعدين البلوك فورمات اند اساينمنتس والتيم بيز ليرنينج والستودنت برزنتيشن الاسسمنت اند جريدنج شابتر براو والليرنينج ماتيريالز اند ريسورسز شابتر براو البوليسيز والبروفيشناليزم جايد لاينز. دي ذا بيرفكت ريفرنس. نبدا من البروفايل قال لك تكتبوا كده. بعدين هنا البلوك ديسكريبشن هو خليها لك فاضيه. جايب لك هنا سامبل كورس ليفل ليرنينج اوتكمز اند اسسمنت. وحتى عامل لك معاها طوالي الريكومندد assessment instrument. كاتب لك demonstrate proficiency in the basic principles of biology that are the foundation of genetics or for genetics protein biochemistry molecular biology cell structure and function developmental biology histology and anatomy. والاكزامز باكزامز تي بي ال ده برضه فيه درجات. والبروكتر دي سمول جروب لابوراتوري اكسرسايزز الى اخره. مشى خلص منها. قال هنا knowledge for practice topics. كتب الليستة بتاعتهم هنا لونج ليست. بعدين قال the learning experience in this block. This course belongs to you. Your active participation will significantly enhance your personal learning إلى آخره. البلوك فورمات تكتب هنا attendance expectation. البلوك activities الليكتشرز اللي حيحصل فيها. الكيس اوف ذا ويك. التيم بيز ليرنينج حيحصل فيه شنو. يو ار ريكوايرد تو دو كذا. يو ار ريكوايرد تو ميك 1 اورال برزنتيشن. الفاكولتي ايفالويشن حيحصل كيف. الاسسمنت اند جريدنج. بعدين هنا جايب لك لينك للبوليسي فور فاينل جريد اساينمنتس. بعدين الجريد ابيل جايب لك البوليسيز بلينكس كمان. السيلف اسسمنت. فدي دوكيومنت زي ما تقول يعني هم واخدينها از ان اكزامبل. بعد كده الجريدنج كرايتيريا الى اخره. الليرنينج ماتيريالز والريسورسز يعني ما كتبوا ريكومندد ريدنج. كتبوا التكست بوكس كلينيكالي اورينتد اناتومي بتاع كسمور وده ريكومندد شايف مكتوب بين قوسين. وقال لك الديسكتر واطلس اوف هيومن اناتومي از ريكومندد. والجرانس ديسكتر ويل بي سبلايد. بعد ذاك في البايوكيمستري البرنسبلز حددوا لك لازم انتجريتد كورس. بعدك البوليسيز قال لك الجنرال بوليسيز ار بوستد في الميديكال اديوكيشن ويب سايت. وهدي ممكن طوالي يكليك اون ذم. بعدين في مانداتري اتندنس. الليت ورك حيحصل عليه شنو. الميستس حيحصل عليها شنو. الاجازات بروتوكولات. انا حبيت اختم ب a very comprehensive course document. حتى البروفيشناليزم جايد لاينز انه بنتوقع منك كود اوف ستودنت بروفيشناليزم بلا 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 الى الاخر. طبعا دي انا هقوم طوالي افتح الشات
واقوم اقول له دوكيومنت، واقوم من الكمبيوتر بتاعي اشيل الدوكيومنت واشيل من هنا من examples. دقيقة بس هنا اجيب امشي this computer planning course documents examples. عملت لكم شيرنج للوثيقة الأخيرة دي اللي هي دي 3 سيلابس دي تشوفوها لأنه دي كومبريهنسيف وفيها examples لكل شيء. ادخلوا كات واعملوا لها داونلود سريع، والآن it is already 10 لكن إذا في أي أسئلة you can. يا بروف أنا ما co-host anymore. ليش؟ لا في زول قال co-host، ده من الزول اللي بقى co-host. أنا ما co-host غايته. خلاص حاولت أقفل الأصوات ما قدرت. عملت co-host وإن كان قربنا نخلصها. هات في زول عنده سؤال أو تعليق على the writing of a course document. الناس بتونسوا ما فاضي الليلة. دعاء وإيهاب ولينا. مساء الخير. لينا عايزة تتكلم يا برو. لينا اتفضلي. لينا عايزة تتجرس يا برو. من الأول كنت ماشي معانا كويس، لكن لما وصلنا للإكزامبلز والتمبلتس الموضوع بقى ما ظريف. الكلام ده بيعملوه كوميتيز، ما ممكن نعمله احنا في أسايمنت في 3 يوم. الأسايمنت هسه دي ما مددوا ليك الفترة ولا شنو؟ هي ما 3 يوم، هو حيبدأ بكرة وحيقفل الجمعة، يعني أكتر من أسبوع. لا كورس دوكيومنت زي الأخير ده شهر ما بيتعمل. ما تعملي زي ده، عملي صغير على كيفك، لكن ده إذا دايرة تعرف الكومبريهنسيف بيكتب عملية الصغير، لكن ده بيديك مثال لأنه كل الكومبوننتس اللي هي بس دقيقة معلش يعني احنا سميناها الحد الأدنى، لكن دي أنا قلت في البداية قلت لكم ما كل الناس بيتضمنوا كل الأشياء. أنا نسيت أقول لك أنت في هنا نحن مدينك تمبلت بالمناسبة، مدينك تمبلت، التمبلت دي فيه الحد الأدنى المطلوب، لكن قلنا متاح لك تضيف أشياء منها ضربت أنا مثلا بالذات بالبوليسيز اند ريجوليشنز دي وبالتايم تيبل. ما كل الناس بيحطوا التايم تيبل، أنت دايرة تكتبيها كورس دوكيومنت عادية ما كورس جايد، اكتبيها من غير تايم تيبل، اكتبيها بس لحد الريكومندد ريدنج اللي هو معناها شنو؟ الحد الأدنى أدنى خالص يعني هو 6: كورس بروفايل، كورس ديسكريبشن، ليرنينج اوتكمز، كونتنت، educational strategies و recommended reading. عشان أنا الكورس بتاعك أعرف what is your plan, what is the road map, what are you going to do and how are you going to do it حسب ال educational strategy اللي انت كتبتها. انا بعدين رغم انه الاساينمنتس انا ما صحوها ناس تاني، لكن الاساينمنت بتاعت الكورس دي اي ويل بالذات حعاين للكورس دوكيومنتس، وبالذات في الكورس دوكيومنت للإديوكيشنال استراتيجيز عشان اطمئن الى انه الناس فهمت ان احنا بنهرج بنقول في شنو يعني الفهم بتاع الإديوكيشنال استراتيجي، لانه دي واحده من نقاط الضعف في الدوكيومنتس اللي انا عملنا ليها. انا قلت لكم عملنا بحث شامل عن الكواليتي اوف
educational planning documentation في العالم مش في السودان، في العالم، إن واحدة من نقاط الضعف في كتابة الإديوكيشنال استراتيجيز. كلام خطير، كلام ما بيتمسك. فنحن دايرين انكم تكونوا capable of writing proper educational strategies learning وassessment. لو ما تكتبوا كويس معناها الستراكشرنج اللي احنا بنتكلم عنه is not done appropriately، وبالتالي السبايسز موديل بيكون فيه حاجه ما تمام اللي هي الاس الاخيره. طيب يا بروف لو سمحت لي اسال. تفضلي. في الاوبجكتيف الصراحه انا عندي مشكله في قصه ميجرابل اوبجكتيف دي، وما عارفه ميجرابل دي كيف يعني هل انه قابل انه انا اعمل لها اسسمنت، ولا ميجرابل دي شنو يعني في الاوبجكتيف؟ بصراحه ما قدرت ما يعني. بس انت ما قلتي اول ما تكتبي الاوبجكتيف تعالي للاوبجكتيف كده تقولي الاوبجكتيف ده انا هتاكد كيف انه اتحقق. انا هتاكد كيف انه اتحقق. بقوم استعرض في راسي كده كل الليرنينج، كل سوري الاسسمنت تولز اند انسترومنتس. يا ربي ده في سيمينار ممكن، يا ربي ده ببراكتيكال اكزامينيشن ممكن، يا ربي ده بام سي كيوز ممكن. فلو لقيته ميجرابل بواحده من الميجرمنت انسترومنتس يبقى ده ميجرابل. اول حاجه قبل ما يبقى ميجرابل هل هو اوبزرفابل؟ هل هو demonstrable يعني can be demonstrated إما in writing ولا through selection ولا through demonstration role playing. هل الobjective ده can be demonstrated can be observed، أنا بقدر أشوفه في طريقة أو بأخرى، إما visually الشخص يعمله قدامي كسكيل، ولا يكتبه كتابة في مكان ما، ولا لما نقول له list can the student list make a list؟ can the student write an explanation؟ can the student select the right explanation of something من MCQs؟ فبقوم اشوفه هل هو observable and measurable ولا لا. طبعا ده غير ما اشوفه هل specific ولا لا، هل attainable معناه هل ممكن ندرسهم له فعلا في النهاية they will be able to، هل ممكن attainable يعني attainable، الوقت timely، هل وقته مناسب في الليفل، هل الوقت المتاح له مناسب اللي هي دي التي بتاعت السمارت اوبجكتيف وهكذا. لكن اهم اثنين فيهم انه يكون specific وميجرابل. ميجرابل زي ما قلت استخدام الميجرمنت instruments and tools. Can I use the measurement instrument and tools to measure this objective ولا لا؟ اوكي شكرا جزيلا. ثانك يو فيري ماتش. اتفقت انا مع دكتور سلمى على انه نكست ويك والناس اللي بدينا الدرس في البدايه معاهم، واتفقنا على انه حيكون عندنا سيشن اون وينزداي وسيشن اون ساترداي. ايوه ان شاء الله اون ساترداي دكتور انعام حتكون معانا من 8 ل 8 ونص لو في كويشننج عامه بخصوص الاداره بتاعت الماستر، وممكن نبدا من 8 ونص للسيشن. تمام جدا تمام جدا. السيشن قلتوا اسمه شنو هو؟ situational analysis. خلاص ان شاء الله ان شاء الله نجهز له ان شاء الله. شكرا جزيلا. شكرا يا باشا، تصبحوا على خير. تمام.